السلام عليكم حبوباتي، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم فكرة. على بالي كامل عندنا في الدار هذاك الطفل الصغير اللي بالسيف ما ياكل الخضرة يعني، وهي الخضرة مهمة وليهم. شوفوا معايا اليوم جبت لكم طريقه باه ياكل لكم الخضرة تاعكم كامل وبلا ما يفيق يعني. شوفوا لهنا واش درت البنات. درت زروديه، جريوات، بطاطا، سنات ثوم وبصل، ال quantité اللي عندكم اللي تحبوا، وطروف هكا تاع دجاج، صدر تاع دجاج. نحكم نصب فوقهم الزيت ونخليهم يتقلوا على نار قليله خلاه البنات، نقفل عليهم بعد ما يتقلوا لي شوية شوية برك مش ياسر، وملح bien sûr. نصب عليهم ما سخون يغلي ونخليهم يطيبوا على نار قليله خلاه. هنا البنات انا كنت مخلطتها purée ودجاج في الكوكوط، بصح وليدي درت له خضرة. ها هي البنات بعد ما طيب نزيد ندير عظمه مغليه وفرماج ونرابيهم كامل مع بعضهم ونخليه عاقد هكا شوية كي ال purée. نتحداكم ما يوكلش لكم الصغير.